اجتنا اخبارية الساعة ب2 ضبط راح يجونا صدمة، وهاي الضباط اجونا اكثر من برا وبلغونا بصورة غير مباشرة. هاي الطلاب بحاله قلق شديد كلش وبحاله توتر وعصبيه، والوضع مزري كلش. الالف كل ساعة جاي يجينا اتصال من رقم غريب ويم المنادات لاسلكي يقول اخلوا الخيمة، يتعرضون للقمع. نريد نشرك بسرعة.